نهاركم زين، نهاركم دقلة وحليب، نهاركم عسل وصباحكم فل. بداية أسبوع موفقة للجميع. شعب ال matinale العظيم، إليكم ال zapping. حلقة نهار الجمعة من matinale الفايقين شد خروج المخضرمة زينب المالكي. انا نرجح اللي السبب يرجع للجملة هي. يا خويا محليك، يا خويا محليك، يا خويا محليك. يا وكا قدامك تو مراد زغيدي برا قولها. مستحيل. Bon، في لحظة من اللحظات تحسوا البرنامج تقلب عندي ما نقول لك. وان شاء الله يا ربي اللي جاي خير لكم الكل. وقداش فرحت اللي قمت معاكم جمعه كاملة الجمعة هذه. والله حممتوا لي قلبي باش نبدل الجو ونهدي لزينب المالكي الاغنية هذه. زنوبه يا زنوبه، يا حليوه يا حبوبه. ويا نضال يا سعدي راك تعبتني bro، tellement تغلط في الكلام وتسمي الاسامي بالغلط. حاتم مراد، مراد حاتم، وليت نضيع انا، وليت نضيع في الحساب خويا في ال zapping. انا عرفت السبب. 20 سنة وانا نكذب على روحي. معذور صاحبي، برجولية نعذرك انا. 20 سنة راهو مش شوية. نحمد ربي تقول لنا السلام انت. من يحيى نتعداو لحبيبته بنت المروكي برتقيس عالمة الفيزياء اللي قتلكم. ايه نتنفسوا في ثاني اكسيد الكربون. ايه معقول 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 نتنفسوا في ثاني اكسيد الكربون. ايه déjà الاكسجين ما عادش موضة. ايش بيه ايش بيه الاكسجين ما عاد ضارب ولا ايامات الاخرى. خرج ال CO2 توا قال لك عملوا منه potasse فيه حاجة لطف. مالك كارك عكستها لهنايا البرتقيس. نحبك انت يا بيه. مش مشكل تو نزيدوا تي مغلقة في الاخر. نكملوا من الفايقين نتعداو للراقدين، ما تخافوش نقصد في السياسيين، ونحكيو على مظاهرة مسرح الشارع اللي شهدت تسويق للدقلة التونسية. يا عرجون الدقلة يا عالي الأعتاب، طعمك ما يلحقنا كان غيبي الأحباب. ومن عرجون الدقلة نكملوا معاكم يا دقلة ونقول لكم نتقابلوا غدوة في حلقة جديدة من zapping، وردوا بالكم نحبكم فايقين ولاد أختي.